السلام عليكم. البارح الناس الكل تفرجنا في ماتش تونس الارجنتين في ال U17. والله العظيم واحد مخه يقف. مانيش فاهم انا المدرب هذا محمد امين النفاتي منين جابوه. هو كلاعب مش متكون وكمدرب مش متكون، وياخذ l'équipe كيما هذيك كلها des talents وياخذها يعمل فيها العمل هذاك. الخطوط متباعده، رزن في الحركه، ال joueur ما يعرفش كي ياخذ كره شنو يلزمو يعمل، ما فما حتى triangle، ما فما حتى شيء، ما فما حتى شيء. كورة ما joueur ات قاعد كل واحد يهز كورة يجري بها، يجري يجري، هاو دار هاو درا شنيا فكها له. علاش تحطموا فيهم وليدات باهين؟ اغرب حاجة البارح صارت، اغرب حاجة صارت البارح، سلامه ماهوش في بلاصته، احسن لاعب عندك حديت له من امكانياته ماهوش في بلاصته، ما يلعبش في ال poste هذيك، ماهيش بتاعو. ادم غلاب اللي هو الدينامو نتاع l'équipe، لاعب PSG، مهبطوا في الشوط الثاني. déjà هو كي هبط تبدلت اللعبه، ولات تلعب لنا الارجنتين على ال contre. اما علاش حتى الاختيارات غالطه، كل شيء غلط. مانيش فاهم انا. يجيبوا staff ب 10 ملايين باش الجامعة ما تخسرش وتعمل 5 ماتشوات amicaux باش تتقرنط على الفلوس ودز تخطف خطه جايبينها من الحيط، جايبها المدرب، ما فما حتى لعب، ما فما حتى automatisme. شوف les appuis نتاع الارجنتين، شوف les changements de vitesse نتاع الارجنتين، علاش ماناش كيفهم؟ كيف ما تقوليش تكوين، تكوين احنا متكونين كيف كيف، joueur اتنا و joueur اتهم، انت joueur اتك يلعبوا في l'Europe الكل، فهمني، وهما يلعبوا في l'Europe، معناها ما فماش فرق راهو في الحكايه. اما الفرق في العقليه، الارجنتين هبطت عقليا مسرحه كوره، يلعبوا كان كوره، ما على بالهمش، فهمتني. انت تقيدهم بخطه، انت تشد لهنا، انت تلعب مع في l'axe، انت درا شنية ترجع تفك، يا دي سيب الوليدات يلعبوا. راهو غريبة غريبة منين يجيبونا في المدربين التوانسة هذا، منين يجيبوا فيهم؟ على الاقل كي تجيب مدرب جيبوا متكون صحيح، جيبوا متكون صحيح ينجم يوقف l'équipe، ينجم يمشيها، ينجم يوصلها. شنو محمد امين النفاتي منين جبتوه لنا هذا؟ ولات قاعدة تحب تحطم فريق، حط مدرب تونسي ناقص تكوين. هذا هذه حكايه. هذه البارح يتنفسوا بالسيف في ال 20 دقيقة الاخرانية الملاعبيه. تعرف علاش ما يتنفسوا بالسيف وتعبوا الكل؟ لانهم ماهمش مستانسين يشاركوا في دوره. normalement تحضرهم كل نهارين ماتش، كل نهارين ماتش، كل نهارين match، au moins يعملوا 20 ماتش ودي قبل الدورة باش يبدا متحضر نفسانيا ومتحضر بدنيا، حاضر لكل شيء. انت تجيبوا هكاك تلعبوا 5 ماتشوات معليش ضد الاردن او ضد رشنية، ومن بعد تعمل هكا وتحب تحطه في ال coupe du monde في poule فيها الارجنتين وبلجيكا وتحبوا يلقى روحه، ما يلقاش روحه. مش ماناش نفس ال rythme. هما حضروا مليح، احنا ما حضرناش. احنا دز تخطف، مدرب جايبينه من الحيط. ما نعرفش كيفاش انا يعطيو فيها مستقبل كبير عند الوليدات هذا اللي يلعبوا. كان جاو عندهم مدرب باهي راك شفت الطريقة واللعب والوحده. رغم هذاك بلاش مدرب وكرة الطياشي كان دخلت هو ساعة normalement هذاك راهو حافظ درسه. انت كي تعمل vitesse على جنب وتدخل تعطي الفلان direct، تبدا قارينها الحكايه، فاهمينها، فهمني. صاحبه راس راس كان ينجم يعدي له كره تدخل ويدخل البونتو بالساهل، واقل نتيجة كانت نجم تكون تعادل 1-1. ضيعنا احنا، عملت علينا contre، كان فما déséquilibre في l'équipe. اي انت كي تبدا في الهجوم تقريهم زاده، انت ها وين تجي وانت ها واش تعمل، وانت كل واحد ياخذ الدور نتاعو. كنا déséquilibrés، رجعت علينا ب contre، مركت لنا البونتو. ما فماش راهو الفرق ما بين ال joueur ات مش كبير، راهو الفرق في الخطة والمدرب. هذا ما يعنيش اللي فما برشا نقاط ايجابية بالنسبة للمنتخب هذا ال U17 نتاع تونس. على فكرة احنا في المرتبة الثالثه، بلجيكا خير منا في ال goal average، لكن فما برشا نقاط ايجابية، منها ان احنا مترشحين. التعادل يرشحك من غير ما تستنى حتى شيء. حتى رغم هذاك الهزيمة مع بلجيكا تنجم ترشحك لان احنا الاولانيين في احسن ثالث. تجي ورانا كولومبيا ما بعيدة برشا، كوستاريكا كيف كيف، قطر، المكسيك بعاد علينا برشا. حتى في صوره الهزيمة فما امكانية باش نترشحوا، لكن احنا ما نجمناش نوصلوا للحالة هذه. باهي الارجنتين اقوى من بلجيكا. يلزم يهبط يلعب ساقين مسرحه. راهو عندنا des éléments باهيين ياسر، surtout انا عجبني اكثر حاجة عجبني خط الدفاع نتاع المنتخب. ناقصين ما فيش فيهم انا ناقصين automatisme لان ما لعبوش برشا مع بعضهم، ناقصين خطه. كل واحد لازم يكون عنده كورة في ساقه، الكورة يعديها. راهو مش ال joueur يجري راهو في الكوره، فما قاعدة اسمها الكورة تجري، تعدي passe. ما تعمل geste technique ولا dribblage الا تكون مضطر. هذا الكل يتقرى لهم. C'est normal، احنا مادام مدرب تعب وما عنده حتى علاقة بالتدريب، هذاك اش يصير فينا. برافو سليم بوعسكر، حارس ممتاز جدا بالحق ومستقبل واعد. الطياشي beaucoup de qualité، وليد يستنى فيه زاد كيف كيف، مستقبل كبير برشا. سلامة ما لعبش بلاصتو، ما وراناش اش عنده بالضبط، اما هو عنده اكثر من اللي وراه. مدرب مانيش عارف انا، حطه كبلو، اعطاه بلاصة ماهيش بلاصتو. نستغرب كي نشوفه يلعب غاديك وسيم سلامه في ال PSG، الوليد يطير تيران. حسيلو المشكلة ماهيش في الملاعبيه، المشكلة في المدرب. نزيدكم حاجة اخرى، راهو 1-0 مع الارجنتين نحلموا بها، راهو يسمى انجاز، راهو على خاطر الارجنتين كان لعبنا معاها عامين التالي ولا 3 سنين التالي تعطينا 10. ما كانتش عندنا U17 كاسحه وباهيه وتكور فهمني. وراه 1-0 مع الارجنتين باش تخلي الفرق الاخرى الكل تقرا لك الف حساب. الارجنتين راهي كل coupe du monde في المربع الذهبي، معناها معروفه، تجري عليه ال coupe هذا اللي انا ما هزتوش، هزت الاصناف الكل الا ال coupe du monde نتاع ال U17، معناها راهي الارجنتين، فهمني. طرح بلجيكا باش يكون اسهل برشا من الارجنتين. نتمناو الفوز للمنتخب التونسي والترشح ونتعداو الدور الثاني، ولما لا معناها يتألق الفريق وتصير الترشيقة اللي نعرفوها في الكورة ونمشيو بعيد. والسلام عليكم. بالراس من هذا عمل خمسة ماتشات ودية في الفترة الأخيرة، يعني نعطيكم مثل مقارنة. كمل 18، هز هز كورة على اليسار، حل وين فادي، يوزع كورة للسعيدي بالراس، ترجع من الدفاع، دفاع الصلب اليوم المنتخب الأرجنتيني. يضغط الضاوي الأرجنتيني، ما يغلطش، ترجع كاستيلو. على مستوى اللاعبين اللي في بطولتنا المحلية الحقيقة. في المراكز الثالثة إن تعسر علينا الأمر أن نتأهل.